جليلة ام سامي، اغنية المجرشة. شوفوا المآذن والقباب في العراق في الخمسينات يمكن او الستينات. الجو حاجة، يعني هو طرب اصيل عراقي وهو تراث عراقي. ساعة وكسر المجرشة، صوتها مثل النحاس، رحمها الله.